فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله. فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا. بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.